السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وأحوالكم طيبة، ومرحبا بكم في قناتكم يوميات خديجة الرباطية، ومرحبا بكم في فيديو جديد. هذه خريجة للبحر، بقاو معايا تشوفوا الأجواء ديال هذه الخريجة. وصلنا للبحر وجينا نتمتعوا بهذا المنظر ديال هذه الامواج وزرقة المياه ما شاء الله. والبحر كيعطينا يعني الاسترخاء والنفسية كترتاح. وسبحان الله منظر البحر كله جميل واجمل ما فيه بعد النظر. والصوت ديال البحر حتى هو كيعجبني انا بزاف، وكنفضلوا ديما نجيو للغروب لهنا البحر، لان البحر بعيد على داري غير بالخمسة ديال الدقائق. وكنجيبوا معنا بعض المرات القهوه كنجيبوها معنا من الدار، لان اللي كيهمنا هو نشوفوا البحر ونستمتعوا بالمنظر ديالو. وبابسط حاجه كنخرجوا للبحر، مره مع الصديقات مره مع الاهل، والحمد لله على اجواء البحر كلها زوينه. ولقينا صادفنا اليوم في البحر هاد الشباب اللي كيمتعونا بهاد الموسيقى وكيطربونا بالاغاني ديالهم، وكنتعاونوا معهم وهما كينشطونا وحنا كذلك كنتعاونوا معهم. بعد ما تمتعنا باجواء البحر وتمشينا شربنا قهيوتنا وتمتعنا بامواج البحر والنفسيه ارتاحت، مرينا لهذا المحل اللي سميتو بلايلاند، اللي هو عباره عن مطعم مقهى مسبح، وكيتواجد على الطريق الساحلي ديال الصخيرات بالقرب من اوتيل القصبه. وهذا المطعم كيتميز بهذا الموقع ديالو اللي هو فيه الهدوء، كنحس به نظيف لانه بعيد على المواصلات. هذا الرقم ديال هذا البلايلاند اللي بغى يحجز سواء الغداء او العشاء. كما قلت لكم كيتميز هذا الموقع هذا بالبعد على المواصلات. كنحس بالكليمه ديالو نظيفه وما شاء الله فضاء كبير، شفتوا كله اشجار كله مناظر خضراء. هذا البلايلاند هذا فيه حتى بلاصه فين انسان يحط السياره ديالو مأمنه ما يخافش عليها، لان كاين الحارس ديال السيارات. وغادي تبقاو معايا حتى ندخلوا لهذا البلايلاند للداخل، وغتشوفوا الاجواء الداخليه كيفاش هي. هذا المدخل ديال البلايلاند ديال هذا المطعم اللي كيتميز بالنظافه وكيتميز بالمرتب ما شاء الله، وفضاء واسع. هذا هو المسبح. وهذا المطعم هذا كنحس به انايا يعني فيه الراحه وفيه حسن الاستقبال، وكل شيء متوفر فيه، اي حاجه كيبغيها الانسان يلقاها في هذا المطعم هذا. شوفوا ما شاء الله نظافه المحل والترتيبات كيفاش دايره. هذا فضاء على برا، فيها الطاولات بالمظلات الشمسيه، وفيه هذيك الخيم اللي انا شخصيا كيعجبني نجلس فيها، كنحس بها يعني مناظر تراثيه. هذا هو المسبح اللي فيه ناس يعني كيسهروا عليه، والناس يعني اللي مراقبينه. البلايلاند كيتميز بهاد الخيام الزويونه. اللي كيعجبني بزاف هاد البلايلاند هو هاد الفضاء هذا الكبير، اللي بغى يتمشى ولا يدير رياضه ولا اللي هكا اللي بغى العائلات كيلعبوا بيناتهم بالكره
شو ما شاء الله الفضاء شحال واسع هذا، خصوصا الوليدات الصغار اللي يجيب وليداتو هنا ويطلقهم يلعبوا هنا، ما يخافش عليهم. كاينه الحراسه، كاينين الناس اللي مأمنين هذا المحل هذا هو باش كيعجبني بزاف هذا البلايلاند، والهواء ديالو نظيف بزاف ما شاء الله. كما قلت لكم هاد الطاولات هادو اللي بغى يجلس فيهم او لا يدخل الخيمه يجلس كيكون عنده الاختيار. انا شخصيا كنفضل نجلس في الخيمه، لان شي حاجه هكا كتبدلي بها الروتين ديال الطاوله. الجلسه في الخيمه يعني فيها واحد النكهه خاصه كتذكرنا بالتراث المغربي. شوفوا الجلسه ما شاء الله مريحه. كنتمنى اللي بغى يزور هاد المكان، هاد البلايلاند، ما عليه الا يتصل او يجي مباشره. وكملت هاد الخرجه ديالي بهاد الكاس ديال اتاي وغيرنا الروتين. كنتمنى هاد الفيديو يكون خفيف ظريف عليكم، وكنتمنى يعجبكم وينال الرضا ديالكم.